السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي الغاليين؟ يا رب تكونوا بألف خير. صلوا على النبي حبايبي عليه أفضل الصلاة والسلام، وزيدوا النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. كل سنة وانتم طيبين على دخول المدارس والأعباء والهموم أنا بس قبل ما أبدأ الفيديو عايزاكم بس تدعوا لي إن ربنا يعيني على اللي جاي، لأن اللي جاي صعب والله صعب، وربنا المعين يا رب ويعيننا جميعا. انا بشكر والله كل الناس المحترمة الكويسة اللي سألت عليا وطمنت عليا ان انا يعني غايبة ليا فترة ما بعملش فيديوهات. والله يا حبايبي سؤالكم على راسي من فوق، بس انا والله زي ما قلت لكم في الفيديو اللي فات انا تعبت، وحالتي المادية وظروفي المادية مش سامحة ان انا اعمل فيديوهات ولا اشحن كروت واعمل فيديوهات ولا اعمل بثات. فانا يعني بصراحة خلاص يعني انا تعبت من القناة ومن موضوع القناة، وموضوع مرهق، ومحتاج كل شوية ان انا اشحن واعمل فيديو، والناس بتطلب مني ان انا اعمل بثات، وانا مش في مقدرتي خالص ان انا اعمل بثات. فالموضوع بيجي بالنسبة لي مرهق وصعب، فعشان كده انا بقيت اقعد بالفترة الطويلة ما نزلش فيديوهات والله غصب عني. والله يا جماعة أنا الهم اللي أنا شايلاه إن أنا هتدخل عليا المدارس إزاي، وموضوع السندوتشات وموضوع مش هينفع العيال تطلع من غير سندوتشات. بصوا أنا كل ما أفكر في الموضوع ده بصراحة، أنا الأجازة زي ما انتوا شايفين كده شوية فول على كام رغيف عيش كانوا يمشوا الدنيا معايا طول اليوم، والحمد لله نعمة وفضل. يعني في الأجازة برضو كانت الدنيا مهدية شوية في المصاريف، لأني ما كنتش ببقى ملزومة إن أنا لازم العيل قبل ما يطلع السندوتشات ويجي عشان يتغدى. وبصراحة أنا كنت أعمل معاهم، يعني كنت أكتفي بإن هم ياخدوا السندوتشات الصبح ويتغدوا، بعد ما كنتش بعشيهم والله، كنت بنيمهم بدري والله، والله العظيم كنت بنيمهم بدري عشان ما فيش عيل يقول لي جعان واشيل هم العشاء. فكنت بنيمهم بدري عشان ما الموضوع ده وما اشيلش هم كده. فالموضوع صعب بالنسبة لي ومش عارفة هعمل فيه ايه. والله العظيم انا تعبانة نفسيا ليا فترة طويلة، كل ما يجرب موضوع المدارس ده اتعب نفسيا بسبب المصاريف اليومية اللي انا محتاجاها، والدنيا واقفة والله المستعان. والله والله الله المستعان. الحمد لله رب العالمين، برضو نحمد ربنا على السراء والضراء. انا كنت بعت ابني جاب لي شوية الفول دول على كام رغيف، وقلت اعمل لهم العيش كله سندوتشات واحطه لهم في الكيس، بحيث يعني العيل اللي يجوع ياخد له سندوتش. وكمان عشان ولدي بيجي الفترة بتاعته الراحة من الشغل الساعة 2، وبعد كده بيرجع تاني لغاية الساعة 6. وبصراحة الموضوع مرهق لي، يعني أنا حاسة إن هو سنه مش بتاع الشقى الكبير اللي هو شقيانه في الشغل اللي بيروحه. أنا الواد بيطلع من الصبح من الساعة 8 بيجي الساعة 2، بياخد راحة ساعة وبعد كده بيكمل تاني لحد الساعة 6. فبصراحة الواد بيجي عيني ما فيش، مش قادر يصلب طوله، وحاساه كده صحته بقت في النازل، ما فيش غذاء قصاد الشغل اللي هو بيشتغله، والموضوع كله عشان 300 جنيه في الأسبوع. يعني متخيلين معايا 300 جنيه في الأسبوع تعمل ايه؟ بس أعمل ايه؟ طيب أعمل ايه؟ أنا مجبرة ومرغمة على كده. يعني أنا بقول أي جنيه يدخل أحسن ما يكون طالع وما فيش قصاده حاجة داخلة. أنا عارفة إن هو 300 جنيه ما يعني ما يعملوش حاجة. حتى يعني جارتي قالت لي الواد صحته في النازل وشكله بيشقى كتير، وهو نفسه بيشكي لي يعني في الشغل مستقوين الدنيا عليه خالص، يعني رامين الحمل كبير عليه عشان هو عيل صغير، يعني بيستقوا عليه في موضوع الشغل. والموضوع يعني عشان 300 جنيه، طب قولوا لي 300 جنيه حتى دي ما بتدفعش إيجار أوضة. فيعني هي الحكاية خلاص كلها يوم ولا يومين آخر الأسبوع ده، يعني مش هيروح تاني. فربنا يعيني ويساعدني إن شاء الله. والله ربنا يعيني ويساعدني. الدنيا بقت غالية جدا جدا، الدنيا بقت غالية يا جماعة والله. وأسرة زي أسرتي دي يعني محتاجة مصاريف ومحتاجة، والمدارس ومصاريف المدارس والمصاريف اليومية والأكل والشرب. الله المستعان والله الله المستعان. هقول ايه غير كده؟ ربنا يعين ويساعد. انا دلوقتي ماليش غير ربنا، ماليش غير ربنا بلجأ له في اي حاجة بتحصل لي.
وربنا إن شاء الله بإذن الله مش هيخيب ظني أبدا بإذن الله، وفرجه قريب بإذن الله. يا رب أنا عشمانة في ربنا عشم كبير، إن شاء الله يفرج عليا ويفك كربي ويفك ضيقتي. يا رب دايما بدعي يا رب، وادعولي بالله عليكم، ادعولي بالله عليكم يا حبايبي، ربنا يفك كربي، ربنا يسهلها عليا ويفك كربي ويرزقني برزق عيالي يا رب. يا رب يا رب آمين، ويوفقني ويسخر لي عباده الصالحين يا رب عشان خاطرهم هم. ادعولي بالله عليكم.